هل تدرك حجم الصدمة عندما يتحول نفس السلاح الذي استخدم ضد الآخرين إلى سؤال مباشر يطرح عليك أنت؟ هل تدرك أن الخطاب الذي رفع لسنوات طويلة باسم تقرير المصير يعود اليوم ليطرق باب الجزائر من الداخل وبالشكل الرسمي هذا المرة وداخل مؤسسات دولية؟ انتبه جيدا لما يحدث، لأننا لا نتحدث عن تحليل ولا عن احتمال، بل عن خطوة سياسية بدأت فعلا. أنا أسألك الآن بشكل مباشر، عندما يخرج فرحات مهني ويتوجه إلى كندا ويطلب اعتراف رسمي بما يسميه جمهورية قبائل، ماذا يعني ذلك؟ هل هو مجرد تصريح أم أنه انتقال بالقضية من مستوى محلي إلى مستوى دولي؟ فكر معي بهدوء. الرجل لم يبقى في إطار الكلام الإعلامي فقط، ذهب إلى أوتاوا، دخل إلى البرلمان، التقى نواب مسؤولين وبدأ يطرح ملف كامل، تاريخ، سياسة، مطالب، وطلب واضح ألا وهو الاعتراف. سؤال لك، هل هذه خطوة عادية أم أنها بداية مسار جديد؟ الآن دعنا نربط الأمور ببعضها بدون أي تجميل. الجزائر لسنوات طويلة كانت من أبرز الدول التي تدافع عن ما تسميه حق تقرير المصير في الصحراء المغربية في مواجهة المغرب. هذا موقف رسمي معلن ومكرر في كل المنابر. الآن نفس المبدأ يعود، ولكن هذه المرة داخل الجزائر نفسها. هنا أريدك أن تتوقف وتسأل نفسك، ماذا ستقول الجزائر الآن؟ هل ستقول أن تقرير المصير حق أم ستقول أنه خطر؟ إذا قالت أنه حق فالسؤال واضح، لماذا لا يطبق هنا يعني في الجزائر؟ وإذا قالت أنه خطر فالسؤال أخطر، لماذا دافعت عنه في الخارج يعني في المغرب؟ هل ترى حجم الزاوية الضيقة التي وضعت فيها؟ أنا لا أقدم لك رأي، أنا أضعك أمام معادلة، إما أن يكون المبدأ ثابت أو أن يكون انتقائيا، ولا يمكن الجمع بين الاثنين دون أن تظهر تناقضات. دعني أسألك الآن كذلك بشكل مباشر، هل يمكن لدولة أن تدعم حركات انفصال خارج حدودها ثم ترفض نفس الفكرة داخل الحدود ديالها دون أن تواجه هذا السؤال؟ الواقع يقول لا، وهنا نصل إلى النقطة التي يجب أن ننتبه لها جيدا. ما قام به فرحات مهني ليس مجرد نشاط سياسي عادي، بل هو نقل الملف مستوى دولي إلى عواصم القرار، إلى برلمانات، إلى نقاشات رسمية. هل تفهم خطورة هذا التحول؟ القضية لم تعد داخلية فقط، أصبحت مطروحة للنقاش خارجيا، وهذا يعني شيء واحد: فقدان السيطرة الكاملة على المسار ديالها. أنا أسألك الآن، ماذا يحدث عندما تبدأ دول أخرى خصوصا الدول العظمى في الاستماع لهذا الملف؟ ماذا يحدث إذا بدأ سياسيون في دول مختلفة بطرحه داخل المؤسسات ديالو؟ هل يبقى مجرد ملف هامشي أم يتحول إلى ورقة ضغط؟ دعنا نكون صريحين، السياسة الدولية لا تتحرك بالعاطفة بل بالمصالح، وعندما يظهر ملف من هذا النوع فإنه يمكن أن يستخدم في التوازنات، في الضغط، في التفاوض. وهنا المفارقة التي يجب أن تفهمها. نفس الآلية التي استخدمت لدعم قضايا خارجية يمكن أن تستخدم اليوم في الاتجاه المعاكس. هل هذا مفاجئ أم نتيجة طبيعية؟ دعني أطرح عليك سؤال آخر واضح: هل كانت الجزائر تتوقع أن يصل هذا الملف إلى البرلمان الكندي؟ هل كانت تتوقع أن يتم تقديم طلب رسمي بالاعتراف؟ إذا كان الجواب لا فهذه مشكلة في التقدير، وإذا كان الجواب نعم فالسؤال يصبح: ما الخطة لمواجهة التطور؟ ثم دعنا نذهب إلى نقطة أكثر عمقا: ما الذي يعطي قوة لأي حركة سياسية من هذا النوع؟ هل هو السلاح فقط؟ لا. هل هو الشعارات؟ لا. القوة الحقيقية تأتي من القدرة على تدوير القضية عالمية، على جعلها موضوع نقاش عالمي، وهذا بالضبط ما يحدث الآن. الآن أسألك، هل يمكن تجاهل هذا المسار أم أن تجاهله سيجعله يكبر في الصمت؟ هناك من سيقول لك أن هذا مجرد تحركات محدودة، جيد، لكن كل القضايا الكبيرة
بدأت بخطوات محدودة وصغيرة. الفرق هو في التوقيت وفي السياق، والسياق اليوم مختلف تماما. نحن في عالم تتحرك فيه النزاعات والملفات بسرعة كبيرة، تنتقل من دولة لدولة أخرى، من إعلام لمؤسسات، من نقاش من ضغط سياسي. وهنا أطرح عليك السؤال الأهم: هل هذا الملف سيتوقف عند هذا الحد، يعني عند كندا، أم أنه بداية لجولة أوسع في أمريكا الشمالية وأوروبا؟ إذا استمر ماذا سيحدث؟ هل ستجد الجزائر نفسها مضطرة للرد؟ وكيف سترد؟ هل ستعتمد على الخطاب الكلاسيكي التقليدي أم ستغير استراتيجية ديالها؟ دعني أكون معك واضح، التحدي هنا ليس فقط سياسي، بل هو تحدي في الاتساق. عندما يكون لديك خطاب في الخارج يجب أن تكون مستعد لتحمل النتائج ديالو في الداخل. هذه قاعدة في السياسة، ومن لا يحسب لها يجد نفسه في موقف صعب جدا. الآن دعني أسألك بصراحة وأريد جوابك في الذهن ديالك قبل ما تكتب: هل تعتقد أن هذا الملف يمكن أن يتحول إلى أزمة حقيقية، أم أنه سيبقى مجرد ضغط إعلامي فقط؟ وهل ترى أن ما يحدث هو نتيجة طبيعية لسياسات سابقة، أم أنه تطور مفاجئ؟ فكر في هذا السؤال جيدا: ما الذي فتح هذا الباب أصلا؟ وهل يمكن إغلاقه الآن بسهولة؟ الحقيقة التي لا يمكن تجاهلها هي أن المنطقة تعيش تحولات عميقة. الملفات القديمة تعاد الصياغة ديالها من جديد، تحالفات تتغير، والمبادئ التي كانت تستخدم في اتجاه واحد أصبحت تتحرك في اتجاهات متعددة. وفي هذا السياق أي تناقض يظهر بسرعة ويستغل بسرعة. أنا لا أطلب منك أن تتبنى موقف معينا، لكن أطلب منك أن ترى الصورة كما هي. هناك ملف تحرك، هناك طلب اعتراف رسمي، هناك نقل القضية إلى الخارج، وهناك سؤال كبير جدا يطرح على الجزائر: كيف ستجيب عليه؟ وهل ستتمسك بنفس الخطابات أم ستعيد الصياغة ديالو؟ وإذا أعادت الصياغة ديالو هل ستقنع ذلك الآخرين؟ وفي النهاية دعني أتركك مع هذه الفكرة الواضحة: السياسة ليست فقط ما تقوله اليوم، بل ما يستخدم ضدك غدا. وكل موقف تتخذه يمكن أن يعود إليك بشكل لم تتوقع. والآن كلمة لك: هل ترى أن ما يحدث مجرد خطوة عابرة أم بداية مسار قد يغير قواعد اللعبة؟ وهل تعتقد أن الجزائر قادرة على احتواء هذا الملف، أم أننا أمام بداية مرحلة جديدة وصعيبة بالكامل؟ اكتب الرأي ديالك بصراحة، لأن فهم هذه اللحظة ليس مجرد متابعة خبر، بل فهم لتحول قد تكون له تداعيات أكبر مما يبدو الآن.